السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2025. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن هناك تساؤل يطرح: هل لا زال الأمل متوفر وموجود بالنسبة للفائزين بالديفي 25 لأجل الحصول على موعد المقابلة لتحقيق المبتغى والمراد؟ سوف نجيب بنعم، لأنه الأمل لا زال موجودا لأجل الحصول على موعد للمقابلة مستقبلا في الأشهر المتبقية. وسبق لي أنني وضحت عبر القناة بأنه القانون الذي يشتغل عليه على إجراءات القرعة الأمريكية لسنة 2025 وعلى القرعة الأمريكية على العموم يبدأ بتاريخ بداية، أي بداية استقبال المقابلات بالسفارة الأمريكية، وهناك تاريخ محدد لنهاية إجراءات استقبال الموعد والمقابلات بالسفارات. وفي حالة انتهى تاريخ إجراءات الديفي 25 بتاريخه، ففي هذه الحالة انتهى الأمر، والأمل يتوقف هنا عند نهاية إجراءات الموعد والمقابلات، والتي تأتي مزامنة مع انتهاء السنة المالية للولايات المتحدة الأمريكية. والتاريخ الذي بدأت فيه إجراءات استقبال الموعد والمقابلات بالسفارة الأمريكية وهو شهر 10، أي شهر أكتوبر من سنة 2024، أي السنة الماضية. وستنتهي إجراءات استقبال الموعد والمقابلات في شهر سبتمبر، أي شهر 9 من سنة 2025. إذن كل شيء واضح ومبين من بداية الإجراءات إلى نهايتها بتاريخها المحدد لاستقبال الفائزين بالديفي 25. وأكيد الأمل يظل محصورا في الوقت المتبقي، ونحسبه بأشهر محسوبة، ونحن حاليا في شهر 2 واقتربنا على الإطلالة على شهر مارس، أي شهر 3. إذن عندما سوف يدخل شهر مارس، أي الشهر المقبل، سيتبقى بالطبع 6 أشهر هي التي تصب في مستقبل مسار ومصير المواعيد والمقابلات المنتظرة التي سوف تدرج في الأشهر المتبقية. إذن لا زال الأمل موجود، وننصح الفائزين الذين ينتظرون دورهم بالانتظار والصبر ريثما يأتي الدور عليكم في الأشهر المقبلة. وممكن أنت أو أنت كفائزين بالديفي 25 ممكن أن تتم إجراءاتكم بسلام للحصول على موعد للمقابلات في الأشهر المقبلة. وسبق أنه وضحنا بأنه النشرات الشهرية تسبق المواعيد المتعلقة بالفائزين، والنشرات بالطبع تصدر في كل نصف من الشهر، وأكيد هناك أرقام فائزين تصدر قبل التوصل برسالة الموعد والمقابلة. إذا أردنا أن نحسب المدة أو الأشهر التي مرت فيها إجراءات الديفي 25 ونؤكد على الأشهر السابقة، فالمدة أو الأشهر هي محسوبة ومتقاربة بالأشهر المتبقية مستقبلا في الأشهر القادمة. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة، أي أنه الأشهر التي مرت فيها المواعيد والمقابلات بالسفارة الأمريكية منذ شهر 10، أي أكتوبر من سنة 2024 إلى الآن هي 5 أشهر. إذن لا زال أشهر محسوبة فيها خير قادم بإذن الله. فقط لازم على الفائزين أن يتفاءلوا خيرا ونستبشر في القادم خيرا، لأنه لا زالت نشرات شهرية سوف تصدر في الأشهر المقبلة، نؤكد نستبشر فيها خيرا. سوف تدرج فيها مواعيد ومقابلات، ونؤكد المواعيد والمقابلات تدرج ما بعد إصدار أرقام الفائزين في النشرات الشهرية. وكذلك هناك تأشيرات بالطبع لا زالت سوف تمنح للذين ينتظرون دورهم في الأشهر المقبلة. إذن مسألة وقت، وإن شاء الله اللاحقون من الفائزين المنتظرون دورهم للمقابلات سيلحقوا بالركب السابق من الفائزين الذين أتمموا إجراءاتهم بالسفارات الأمريكية في الأشهر الماضية.
إذن هنا نؤكد بالنسبة للفائزين الذين ينتظرون دورهم ولديهم إحباط وتخوف وفقدان أمل، فهنا نؤكد صبرا جميلا، لأنه الأمل لا زال موجود ولا زال الوقت فيه خير، والأشهر هي كافية لتلبية متطلبات المنتظرين دورهم للحصول على موعد للمقابلة، بالطبع للحصول على الفيزا وتحقيق الحلم الأمريكي. وعليكم أن لا تفقدوا الأمل، لأن مسار ديفي 25 هو بخير ولا خوف عليه، ويجب عليكم أن لا تستبقوا الأحداث. وأدعوكم لكي تتابعوا حلقات عن القرعة الأمريكية لسنة 2025 عبر القناة، لكي تستفيدوا من كل ما هو مطروح من مستجدات، سواء متعلقة بالنشرات الشهرية التي نقوم بإدراج حلقات عنها في كل نصف من الشهر، وكذلك من المستجدات المتعلقة بالمواعيد والمقابلات المدرجة في الأشهر المقبلة، إلى غير ذلك من التساؤلات المطروحة والتي تدخل في صلب ومسار كل ما هو متعلق بالديفي 25، وكذلك عن مصير الفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2025. وأعدكم بأنني سوف أتابع معكم أول بأول هذه المستجدات إلى أن نصل لنهاية إجراءات ديفي 25 في شهر سبتمبر من سنة 2025. إذن من جديد إن شاء الله كل شيء تمام، والأمل لا زال موجودا، بحكم أن المدة المتبقية أي المدة الزمنية والأشهر المحددة والفاصلة والحاسمة بالطبع هي أشهر لا زال فيها أمل كبير وكبير جدا بالنسبة للإخوة والأخوات الفائزين بالديفي 25 والذين ينتظرون دورهم بترقب. إذن لا داعي للإحباط، لا داعي للخوف، لا داعي لفقدان الأمل، وكما أكدنا ووضحنا من بداية البرنامج إلى الآن كل شيء تمام، كل شيء على ما يرام. بالطبع المراحل الاستباقية والحمد لله أي المواعيد والمقابلات التي مرت بالسفارة الأمريكية مرت في أحسن الظروف والأحوال، وهناك إخوة والحمد لله تحصلوا على الفيزا أتمموا إجراءاتهم بخير وسلام، وهناك إخوة محددة مقابلاتهم إن شاء الله سوف يقومون يعني بإجراء مقابلتهم عن مقارب بالسفارة الأمريكية، وهناك إخوة ينتظرون التوصل برسالة الموعد والمقابلة. ما دام أن هناك أشهر بالطبع إذا أردنا أن نقارنها بالأشهر السابقة متقاربة، ف6 أشهر إن شاء الله المتبقية فيها خير كثير لمن ينتظرون دورهم. وبالطبع كما أكدنا ونؤكد من جديد القرعة الأمريكية لسنة 2025 والحمد لله مرت بسلام، ووضحت سابقا بأن دراسة استمارات الدي اس لدى مركز كيساسي والمتعلقة بالفائزين تمر في أحسن الظروف والأحوال. المواعيد والمقابلات لدى السفارة الأمريكية كذلك نفس الشيء، بالنسبة للنشرات تعلن في وقتها. كل هذا سبق لي أنني قمت بإدراجه عبر القناة في حلقات، ممكن أن تقوموا بالعودة إلى هذه الحلقات وسوف تجدوا بأنني وضحت الكثير والكثير فيما يتعلق بمسار القرعة الأمريكية لسنة 2025. إذن إلى كل من هم معنيون بالديفي 25 الانتظار هنا هو سيد الموقف. بالطبع ندعوكم لمتابعة النشرات الشهرية في كل نصف من الشهر لكي تعرفوا هل الكاس نمبر أو أرقامكم صدرت بنعم أم لا، وهذا بالطبع في حالة مثلا وجدتم أرقامكم في النشرات الشهرية فالمؤشر يوضح لنا بأنه إن شاء الله ممكن أنكم تتوصلوا برسالة الموعد والمقابلة في الأشهر المقبلة إخواني وأخواتي. إذن لا داعي للقلق، وكذلك ندعو الله تعالى لتيسير الأمور للكل، ونتمنى أن يلبى الطلب لكل من هو معني بالديفي 25، لأننا نعرف بأنكم بالطبع بذلتم المجهود وبذلتم أشياء نحن نعرفها جيدا من بداية تقديمكم على القرعة الأمريكية إلى أن فزتم بالقرعة، إلى أن قمتم بإرسال استمارة الدي اس. بالطبع أنتم تنتظرون بترقب رسالة الموعد والمقابلة لتحقيق الحلم الأمريكي، ونتمنى لكم أن تلبى لكم المطالب وتحققوا هذا الحكم للحصول على فيزا القرعة الأمريكية.
بالطبع لكي تدخلوا بسلام إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وبالله التوفيق، وأتمنى أن تتمموا إجراءاتكم في أحسن الظروف والأحوال، وبالله التوفيق للجميع. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإذا لديكم أسئلة ممكن طرحها كتعاليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.